سؤال مهم. هل المدمن مريض ولا مجرم في حق نفسه والمجتمع؟ عشان نجاوب على السؤال تعالوا نعرف أنواع المخدرات سواء طبيعية أو صناعية أو تخليقية وأسمائها وأشكالها وتأثيرها على الجسم. تابعونا في الفيديو. قبل ما نتكلم عن المخدرات هنصنفهم لثلاث أنواع رئيسية: طبيعية وصناعية مخلقة. أولا المخدرات الطبيعية، ودي اللي بتيجي من النباتات اللي ليها تأثير مخدر على جسم الإنسان. واحد القنب الهندي، وده عرفه الصينيين من سنوات ما قبل الميلاد، وانتقل منه للإغريق والرومان، وأول استخداماته في صناعة المنسوجات والحبال والأوراق. استخدمه الهنود في الطقوس الدينية، وهو نبات طبيعي بيطلع منه زيت من زهرة النبات يستخدم في صناعة الحشيش ومخدرات تانية كتير. وهو نبات شبه حشيشي، طوله من 36 سنتي وبيوصل لحد 6 متر. القنب الهندي بنستخرج من أوراقه وسقانه البانجو أو المرجوانة، اللي تعاطيهم عن طريق التدخين بيعمل هلاوس سمعية وبصرية وعدم اتزان وتأثير على الجهاز العصبي وجفاف بالفم وضربات القلب، وبيشعر المتعاطي ببهجة بعد كده بيخش في قلق واكتئاب. النبات التاني نبات الخشخاش، وظهر نبات الخشخاش من أكتر من 7000 سنة في آسيا الوسطى، وانتقل منه لدول العالم. عرف المصريين القدماء من أكتر من 4000 سنة من قبل الميلاد، واستخدموه في تخفيف الآلام. أما ابن سينا استخدم الخشخاش في القرن الثامن الميلادي علشان يعالج بيه الالتهابات الرئوية، وكان الهنود والصينيين بيتبادلوه في المعاملات التجارية. طول الخشخاش من 20 سنتي لحد 120 سنتي. النبات الثالث القاط، وفي آراء مختلفة كتيرة في أصل نبات القاط وجاي منين، بس هو منتشر في أفغانستان وتركستان واليمن. القاط نبات معمر في الأرض، بيقعد لفترات طويلة، طوله من متر لمترين، وموجود فيه مواد مخدرة شديدة بتطلع عن طريق مضغ أوراق القاط لفترة طويلة. 4 نبات الكوكا. أول مرة ظهر نبات الكوكا في أمريكا الجنوبية من أكتر من 2000 سنة تقريبا، وانتشر استخدامه بين الهنود. وسنة 1860 قدر العالم ألفريد نيمان إنه يعزل المادة الفعالة في نبات الكوكا، وانتشر الدواء كمنشط للجهاز العصبي المركزي في دول العالم. نبات الكوكا هي شجرة أوراقها بيضاوية، وهي مزدهرة دائما بساق طويلة وبترتفع عن الأرض من متر لمترين. ورق نبات الكوكا في أقوى مخدر على وجه الأرض، اللي ممكن يكون قاتل في بعض الأحيان. ثانيا المخدرات الصناعية، ودي اللي بنحول المخدرات الطبيعية اللي موجودة في النباتات إلى مخدرات أكثر تركيز وتأثير على الإنسان. 1 الحشيش، وهو أكثر مخدر منتشر في دول العالم، وبيستخرج من القنب الهندي عن طريق تجميع الزيت أو الراتينج اللي بيطلع من زهرة النبات والجدار العلوي للأوراق، وده في فترة تزهير النبات. بيستخدم عن طريق التدخين والشرب أحيانا أو خلطه مع بعض المشروبات العطرية أو الكحولية. تأثير الحشيش على الجهاز العصبي المركزي، بيأثر الحشيش على الجهاز العصبي المركزي للمتعاطي، وطبعا على حسب الكمية وطريقة التعاطي. ومن أهم التأثيرات اللي بتظهر على متعاطي الحشيش الميل للضحك وتقليل الإحساس بالآلام، يعني ما يحسش لا ببرودة ولا بحرارة. ومع انتهاء تأثير الحشيش بيحس المتعاطي بالميل للاكتئاب والخمول في الجسم، وبيكون عنده مشكلة في تقدير المسافات أو الزمن الحقيقي، وبعد كده بيخش المتعاطي في حالة من الاكتئاب. 2 الأفيون، استخدمه قدماء المصريين زمان في تخفيف الآلام، ومعروف باستخداماته الطبية بين الفرس والصينيين والهنود. والأفيون هو واحد من أقوى المخدرات الطبيعية اللي تم تحويلها من مخدر طبيعي لمخدر صناعي. بيستخرج الأفيون من عصير زهرة الخشخاش اللي لسه ما نضجتش، وده عن طريق تشريط زهرة الخشخاش واللي بتتسمى براس الكبسولة، عشان يطلع منها مادة بيضة بتتحول بعد كده بعد إضافة بعض المكونات ليها وتعريضها للهواء إلى مادة الأفيون اللزجة، وهي مادة شديدة المرارة لونها بني مائل للسواد ولها رائحة نفاذة. الأفيون بيتم تعاطيه عن طريق الفم أو الحقن لما يدوب في المية أو أي محلول سكري. بيأثر على الجهاز العصبي وخلايا الجسم بشكل ملحوظ، يعني نسبة صغيرة من الأفيون بتعمل هبوط حاد في الدورة الدموية والجهاز التنفسي، وده اللي بيعمل تنبيه مؤقت للمتعاطي. بعدها بيخش المتعاطي في نوم عميق، ويقوم المتعاطي من النوم عنده ميل شديد للعنف والقسوة في التعامل مع الناس. مشكلة الأفيون إنه صعب في الإقلاع عنه والامتناع عنه، لأنه بيصيب المتعاطي باكتئاب شديد وقلق وتهيج عصبي.
3. مخدر الكوكايين، وده بيستخرج من أوراق نبات الكوكا، وانتشر استخدامه في دول العالم وأمريكا الجنوبية خاصة. الكوكايين مخدر ملعون، بيتسبب كل سنة في وفاة أكتر من 3700 شخص حول العالم، يعني تقريبا 11 واحد في اليوم بيموتوا بسبب الكوكايين. الغريب في الأمر إن أول ظهور للكوكايين كان في الاستخدام للأغراض الطبية عند أطباء الأسنان والأعصاب، ومخدر موضعي في العمليات لأنه بيقلل فقدان الدم للمريض عن طريق انقباض الأوعية الدموية. أول استخدام للكوكايين عن طريق الأنف كان لطبيب بيحاول يعالج أمراض جهاز تنفسي لمريض، ولما عالج المريض ما قدرش يبطل الكوكايين. تأثير الكوكايين على المتعاطي إنه ما بيشعرش بالتعب ولا بالإرهاق، ويقدر ينجز كميات أكبر من العمل والجهد من غير ما يحس بأي تعب. إدمان الكوكايين عن طريق الشم بيأثر على المتعاطي بهلاوس سمعية وبصرية، يعني بيتخيل إنه شايف حشرات بتزحف تحت الجلد مثلا، أو احتكاك زي المصاب بمرض جلدي، وده كله بيخلي المدمن مسلوب الإرادة ومسجون داخل الإدمان ما يقدرش يبطله. نمرة 4. مخدر المورفين، واللي بيشتق من الأفيون. أول ظهور للمورفين كانت سنة 1806، وسموه بالاسم دوت نسبة لإله الأحلام عند الإغريق مورفيوس. المورفين استخدموه في العمليات الجراحية في الحروب لتأثيره القوي، ويعتبر من الأنواع المنتشرة عالميا. في بداية القرن ال19 كان من السهل تحليل مادة الأفيون اللي طالعة من نبات الخشخاش، وبطريقة كيميائية تم تجزئتها عشان نحصل منها على مركبات كيميائية مستخرجة منها زي المورفين. المورفين له أشكال كتير، ممكن يكون على شكل مسحوق أبيض ناعم غير بلوري عديم الرائحة مر المذاق، وممكن يكون على شكل سائل أبيض شفاف أو أقراص. والمورفين من شدة قوته كمسكن لا يقارن بأي مسكن آخر سواء صناعي أو طبيعي. بيصيب المتعاطي بضعف في التنفس والكحة لأنه بيعمل على ارتخاء العضلات، ولما يتوقف المتعاطي عن المورفين بيشعر بالهياج العصبي وحكة شديدة في الجلد. 5. الهيروين، وهو المخدر الأشد خطورة ومشتق من المورفين. أول ظهور ليه كانت سنة 1898، وهو من أخطر أنواع المخدرات المسببة للإدمان في العالم، لأن الهيروين قوته 5 أضعاف قوة المورفين، عشان كده هو الأكثر طلب بين المدمنين. بيستخرج الهيروين من المورفين بعد تسخينه مع الكلور الأسيتايل، فبيتكون الهيروين في شكل مسحوق أبيض ناعم يدوب في المية ومر المذاق. اكتشاف الهيروين أثار حماس كبير في الأوساط الطبية، لأن عند اكتشافه كان بيستخدم كدواء أو كمسكن قوي للآلام، وبسرعة طبعا ظهرت الآثار الضارة اللي وقفت استخدامه كدواء. متعاطي الهيروين بيشعر بسعادة دائمة، أو بمعنى تاني بيحس إنه طاير في الهواء، وبسرعة بيحتاج للنوم لفترات طويلة. وخطورة الهيروين بتكون في إنه بيدمر خلايا المخ. ثالثا، المخدرات التخليقية. المخدرات التخليقية دي من أشد أنواع المخدرات خطورة، لأنها بيتم استخلاصها وإنتاجها في تفاعلات كيميائية داخل المعامل، وأنواعها كتير جدا، ولكن نقدر نصنفها لأنواع رئيسية أو أصناف رئيسية. 1. عقاقير الهلوسة، وديت مواد مخدرة متنوعة بنسميها فارماكولوجية، وأهم أنواع عقاقير الهلوسة DSL، وهو مخدر عديم اللون والرائحة، وتعاطيه بيعمل قلق واضطرابات في السمع والبصر وتأثير نفسي كبير. وفي نوع تاني زيه اسمه الفلاكة، طبيا بيسموه ألفا PVP، وهو رخيص الثمن وبيصيب المتعاطي بالذهول والضعف العام ويخلي المتعاطي عدواني. من الأنواع التانية اللي في عقاقير الهلوسة الكيميكال والLSD وغيرها أنواع كتير. 2. العقاقير المنشطة اللي هي الأمفيتامينات، ودي بتنشط الجهاز العصبي وتساعد الفرد على عدم الشعور بالإرهاق والتعب وقلة النوم وزيادة في التركيز، عشان كده بنلاقيها منتشرة ما بين الرياضيين والحرفيين والطلاب والشباب الصغير في السن، واللي زي العقاقير المنشطة الشابو والكبتاجون. 3. العقاقير المهدئة أو المنومات، وهي بتستخدم لعلاج الأرق والنوم زي مضادات الصرع والتشنجات، وتناولها بشكل كبير بيخلي المتعاطي يشعر بالقلق وصعوبة في الكلام وفقدان اتزان زي تأثير الكحوليات تقريبا، وأعراض الامتناع عنها أصعب من الامتناع عن الهيروين. 4. المسكنات الشديدة زي الترامادول والفاليوم. أنا حاولت أجمع معظم أنواع المخدرات اللي موجودة أو أشهرها، ولكن في أنواع تانية كتير بتطلع وإحنا ما نعرفهاش، بس من باب الحذر إن إحنا نعرف الأنواع اللي موجودة وأشكالها وأساميها عشان أقدر أواجهها. وردا على السؤال، ممكن نقول إن المدمن مريض عاوز علاج، وبرضه هو غلطان في حق نفسه والمجتمع إنه مشي في طريق الإدمان.
شكرا للمتابعة وأتمنى اشتراككم معانا في القناة.